يشرفنا بدورة كمجتمع مدني وكناس اللي مهتمين بالقطاع الصحي اننا نعرفوا جميع التطورات ونكونوا مشاركين في هذا المعرض ديال الشرطة اللي كنشوفوا فيه احدث يعني الاجهزه، وكنتطلعوا لمجموعة ديال الامور اللي هي جديده. تبارك الله، حنا جد سعداء، وكان عندنا الرواق ديال الاسعافات الاولية بالنسبة للجانب ديال الشرطة كان مهم. حاولنا اننا نشوفوا احدث التقنيات واهم الامور، والحضور ديالنا هنا كذلك من اجل يعني المساعدة والتاطير والتدخل السريع في جانب ديال يعني الا كانت شي حادثه ولا كانت شي حاجه، ممكن بان المنظمة الافريقية دائما حاضره في هذه الاحداث هذه من اجل التدخل، من اجل المساعده، ومن اجل ايضا المعرفة الدقيقة بجميع الامور اللي هي كتبقى كثقافه عامة على جميع المواطنين، يعني ان يعرفوها ويتطلعوا اليها.